السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات لاند 2. بعد معاناة حصلت مخرطة، رضي ان انا اودي له السيارة من غير ما انزل الماكينة. فالحين حنوديها ان شاء الله المخرطة يسووا سن للمسامير الخربانة، وبعدها يعني نشوف ايش حنسوي. فإلى هناك. هاي السيارة في التورن الحين نشتغلوا عليها. देखो तो उसको किधर साइड में लगने वाला फिर तो सेम ही है ना। خلاص ركبوا البراغي، سووا فريد جديد على هذا وهذا، ان شاء الله يعني يتحملوا التورك ان شاء الله. الحين بناخذ البريكدون ودي البيت. هذا الديسكفري للمرة الثالثة على البريكدون، ودي البيت ونشوف متى نفضى نشتغل فيه ان شاء الله. الحين حنركب الهيد ان شاء الله، وان شاء الله الامور تمشي تمام. اوكي يا شباب، الان السن حق المسمار الثالث كمان خرب. عشان موضوع المسامير والثريد اللي بيخرب كل شوية ده، فانا حضطر انزل الماكينة علشان اودي الماكينة للتورنة يسووا لي ثريد، وفي حال وانا بربط يعني باقي براغي الهيد حصل اي تسليب اخر، اني يعني اقدر اوديها بسهولة بدون ما اجيب سطحة او بريك دون عشان اروح واجي. يعني بصراحة العملية شكلها احتمال يعني يكون في مسامير ثانية لو ظهر في حرارة ارتفعت عالية في السيارة هذه قبل كده، ادت الى انه المسامير سخنت، والالومنيوم اللي هو ملامس للمسامير هذا يعني صار طري جدا زيادة عن اللزوم. فعموما احنا حننزل الماكينة، وهذا افضل حتى عشان بعدين انا اجمعها برا كلها ويكون بس باقي الانتيك، بعدين انا اركب الانتيك لما ادخل الماكينة في السيارة. يعني طبعا السيارة هاي جير اوتوماتيك. السيارات الجير اوتوماتيك بيكون الجير والماكينة مربوطين مع بعض عن طريق الفلاي ويل كونفرتر. ما ادري واضح عندكم من هنا ولا لا. الكونفرتر مربوط في الفلاي ويل بمسامير، المسامير من جهة الماكينة، ففي فتحة من هناك عشان ايش تفك البراغي وجهها جهة الماكينة. فالحين احنا حنلف الفلاي ويل تكة تكة ونفك البراغي هذه من الفتحة اللي موجودة. وين موجودة؟ هنا، شايفينها؟ ما ادري واضحة ولا لا. في فتحة هنا مدورة، هذه الفتحة انت بتدخل منها المفتاح وتفك المسمار وتلف الفلاي ويل وتفك، تلف الفلاي ويل وتفك لين تفك البراغي الأربعة. فاحنا حنفكها ان شاء الله، وبعدين نبدأ نفك الهاوزنج تبع الجير من الماكينة. البراغي هاي انتو شايفينها من فوق ومن تحت، وكده بتكون الماكينة صارت حرة من الجير، وبيكون عند باقينا بس كراسي الماكينة اللي هنا وهناك هنفكهم، وبكده تكون الماكينة قابلة للإنزال. طيب، بعد عناء شديد وفكفكة 60,000 برغي، الحين مفروض انه ننزل الماكينة. يكون في برغي لسه ما فكناه. لسه في برغي يعني.
ايوه. اوكي. بس امسك. لا لا ما ها؟ وبكده يا شباب احنا نزلنا الماكينة، وان شاء الله هوديه على التورنة عشان يسووا لنا البرغي الخربان هذا ومنتيت، واذا ان شاء الله يكون هذا اخر واحد، والا بنتم وراهم لغاية ما نخلصهم ان شاء الله. وبعد كده بنجمع الماكينة ان شاء الله ونرجعها مكانها بإذن الله. أتمنى الحلقة تكون أعجبتكم، وأشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله.